السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم من جديد بطريقه الفصاله المخده الصغيره اللي كتجي في وسط السداري ديال الصالون. ان شاء الله غيكون الشكل ديالها جميل. كما سبق لي في الحلقه السابقه كنت فسرت معكم المسند او المزاود اللي كانوا عن طريق على طريقه مستطيل فيه مكعبات، وكان الشكل ديالو جميل، ونتمنى فعلا يكون نال الاعجاب ديالكم. ما فيها باس انني نعاود نذكركم به، اللي هو هذا. الشكل ديالو مختلف تماما، وكيجي راقي في الشكل ديالو في الصالون. والان غنقوم بفصاله ديال المخده الصغيره اللي كتجي في وسط السداري ديال الصالون، ونتمنى حتى هي تنال الاعجاب ديالكم. ومرحبا بكم عندي، ونتمنى نكون خفيفه عليكم. كناخدو الثوب كنطويوه على جوج، كنعبرو هنا 40 سنتيم، ونعبروه هنايا 40 سنتيم، كنحصل على مربع له 4 زوايا قائمة. غادي نقسم هذه تاهي على جوج، على نصفين، غنوضع هذا الطرف على الجانب، وغادي نحط يعني غنجعل تركيزي كله على هذه القطعه. غنجي لهاد الزوايا القائمه، غنجي للراس ديالها، غنعبر 10 سنتيم خط افقي، و10 سنتيم خط عمودي، كذلك 10 سنتيم هذه الطريقه غادي غنديرها في جميع الزوايا اللي عندي في المربع، ونرجع لكم. من بعد ما حددت الزوايا ديالي ودرت فيهم 10 سنتيم في خط عمودي وخط افقي، الان غادي فاش خدينا 10 سنتيم من الاعلى وخدينا 10 سنتيم من الاسفل، بقات لنا هنا شحال 20. غنقصوها من 40 غتبقى لنا 20. داك 20 كنقسمها كلها 2 سنتيم. نخدم هنا احسن.
نهبط 2 سنتيم 2 سنتيم. حتى غنوصل ل10 اللي حددت في الاسفل. سنتيم 2 سنتيم حتى نوصل غنقوم بهاد العمليه في الجوانب اللي عندي كاملين. من بعد فاش حسبت هنايا مشيت ب2 سنتيم 2 سنتيم، غنحسب شحال عندي من مربع. 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا غيكون عندي 4 خطوط مائله. 4 خطوط مائله غنحاول ما امكن نمشي معاهم بخط مائل، ونركز باش يكون عندي الخطوط متساويه مع بعضها. ضروري يكون القياسات متساويه، كنأكد عليها ونعاود نأكد باش المخده تجينا يعني تجينا متقونه والشكل ديالها يجي جميل. بصراحه انا كنخدمها بدون ما نحدد الخطوط، ولكن يعني بغيت نشرح لكم بطريقه مبسطه باش تفهموا وحتى المبتدئين يعرفوا يخدموها. كما قلنا غيكون عندنا 4 ديال الخطوط. المهم من بعد ما غندير 4 الخطوط وغندور بها كامله ب4 خطوط، غنوريكم من بعد شنو غندير. من بعد ما ساليت جيت بقات لي نقطه هنا في الوسط نقطه في الوسط. هبطت بحوالي واحد 3 ديال السنتيم، من هنا 3 سنتيم، من هنا 3 سنتيم، هنا 3 سنتيم،
وحاولت ندير شكل بحال الهرم، بحال شكل هرم. وطلعت حتى لقيت درت المهم ركزوا معايا من هاد النقطه ومن هاد النقطه. بقات من بعد ما صلت النقاط كاملين عطاوني قلت لكم 4. زدت خط مائل، خطوط مائله. زدت الخامس والسادس، هبطت ب3 سنتيم من هنا و3 سنتيم من هنا، كذلك هنايا. وداك الخطوط اللي زدت، داك 2 خطوط اللي زدت لقيتهم هنا في هاد النقطه ديال الانطلاق. من هنايا هاد النقطه هذه لقيتهم جاو على شكل معين. دابا غادي ناخذ بونج غنوضعو بهاد الطريقه هذه. غنحاول نركز باش نجيب البونجه قدها قد المربع اللي عندي. البونجه السمك ديالها خصو يكون 2 سنتيم. السمك ديالها لاحظوا معي. الان غادي نخيط غندورها كامله بالخياطه ونرجع معكم. كنحصل عليها في المربع ديالي. الان غادي نخيطها خطوط مائله ونوريها لكم. هذا هو المربع ديالنا، هذه هي الخطوط المائله. من بعد فاش قمنا بهاد الخطوط المائله غادي نجيبو الظهر وغادي نخيطو الظهر بهاد الطريقه هذه حتى الاخير. الا اللي بغى يدير فيها السحاب يعني السلسله ممكن يدير فيها السلسله. كتخيطها في الجانب. كنخيط السلسله انا هي الاولى، كنقلب بالبون السلسله كنقبطها بالمقلوب هكا. هذه السلسله، هذا هو الوجه ديالها. كنقبطها هكا ونخيطها هكا. من بعد فاش كنقلبها هكا كذلك هذه كنشدها ونخيطها حتى هي بالمقلوب، وبالتالي كتجيني السلسله هكا. لاحظتوا معايا ان شاء الله. دابا نوريكم في شي حلقه كيفاش نركبوا السلسله في المخده او في اي حاجه، كيفاش
كيف يتم تركيب السحاب في اي حاجه احتاجيتوها وبغيتوا ليها السلسله. دابا غنمشي نخيط هذه ونرجع معكم. انا ما غنركب لهاش السلسله لان اصلا هي المخده مخيطه بالبونج، ما عندي لاش نركب لها السلسله. غادي نخلي 10 سنتيم هنا فين غندخل لاواط وغادي نبلها معكم. يلا من بعد ونرجع. هذه هي المخده ديالي ولكن خاويه عاد نعمرها بلاواط. انا نوريكم انا عندي ديجا عندي مخد، لان كما قلت لكم انا كنوجد واحد الصالون صغير في الشومبر اللي غندير فيه محل. غنوريكم المخده كي دايره فاش كتعمر ونديرو لها واش كتجي. هذه هي المخده ديالنا، كيجي الشكل ديالها جميل رائع. هاد البغوش كيفاش كنركبوه؟ كنجيبو ابره تكون طويله، كنضربو غرزه هنا في الاول في المبره، وعاد كنديرو كنركبو الابره في العين ديال البروش وندخلوها وكتخرج لنا هنا، ونحاولوا نزيرو مزيان. كل ما زيرنا كتدفن هذه خصها تدخل مزيان بحال هكا، ونعقدوا اللور مزيان وكنحصلوا على مخده بهذا الشكل الجميل. والتنبيله ديال 10 سنتيم هي هذه، ما كتجيش باينه. نتمنى تكون عجبتكم وشكرا على اي شيء وعلى اي تعليق، كنشكركم بزاف. وانا ما كنتقلقش ابدا من الانتقادات ديالكم، بالعكس الانتقادات ديالكم والاراء ديالكم تحترم، وانا دائما كنتشجع وكنتحمس اكثر. وما فيها باس الى شفتوا شي حاجه ماشي هي هذيك ونبهتوني ليها، وما كينبهني الا شي حد كيبغيني وباغي يشوفني في صوره جميله وباغيني دائما نزيد لقدام. هذا ما اللي كيلاحظوا عليك وينبهوك الاشياء ربما انت ما كتنتبه، ربما انا ما كنتبه لهاش. وكنشكركم بزاف وعواشر مبروكه، وكنبغيكم بزاف ودمتم بخير، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.